السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم chambre royale اللي خرجت قوه، الله يبارك، معروفة على كل حال في محل اثاث ثقه. اليوم ان شاء الله راح نقول لكم هذه royale، وان شاء الله درناها promotion تناول الجميع ان شاء الله. خاوتنا هذه la garde-robe اللي خرجت تحفة الله يبارك، درنا فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes. خاوتنا toujours رايه تركيه، ال design تاعها يخرج كاع في ال doré كيما كنتو تشوفوا هكذا خاوتنا على المباشر. واش تشوف في la garde-robe ولا في les lits ولا la coiffeuse table de nuit، خدمة واحدة الله يبارك. la garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 40، العلو تاعها اللي فيها 2 متر 30، وال motif هذا واش تشوف في la garde-robe تشوفوا في les lits و table de nuit و la coiffeuse. نبداوكم بالباب الاولى ouvrante، هاي لكم خاوتنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. و la finition هذه حاجة معروفة في محل اثاث ثقه، وتشوف من برا تشوف من الداخل. نزيدو نروحو للوسط تاعها، الوسط تاعها هنايا درنا فيها les étagères، فيها 3 les étagères، فيها 4 طبقات. ثاني تلفت خيرك يلا. نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها طاجيره هنا تجي ترانك finition مكموله الله يبارك. والباب الرابعة كذا مثلي باب ouvrante. La garde-robe تاعها اللي فيها 3 chapeaux، درنا فيها motif يتلاصق مع les lits و la garde-robe و les tables de nuit و la coiffeuse، خدمة الله يبارك تخرج كاع بال doré. La garde-robe تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. نروحو les lits تاعها، les lits تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. ال motif toujours يتابع مع la garde-robe. درنا له هنا entêtage premier choix، حاجة شابه القفله هاوليكم خاوتنا، خدمة متقونه الله يبارك. ال motif toujours يخرج بال doré. La table de nuit تاعها ثانيك الله يبارك خاوتنا، خرجت ثانيك تحفة الله يبارك. درنا فيها tiroir كبير هاي لكم finition الله يبارك، كيما تشوف من داخل تشوف من برا، خدمة الله يبارك. Toujours رايه تركيه، ال doré هذا يخرج متلاصق ثاني مع la garde-robe و les lits، motif واحد مع les lits ثانيك. نروحو la coiffeuse تاعها و toujours ال motif يخرج متلاصق. هنا فيها pied gazelle هاي لكم خاوتنا، plus 3 tiroirs. بسم الله، درنا فيها 1 2 3 الله يبارك خاوتنا. تلفت خيرك يلا. Finition عن اثاث ثقه، هذه حاجة معروفة الله يبارك، ملفوده على الارض للتسياق. خاوتنا هذه royale اللي خرجت تحفة الله يبارك. خاوتنا اثاث ثقه خمت المشاهدين تاعها، وهذه la chambre royale راهي promotion خاوتنا، زدنا لها matelas D 30 sommier coffré porte-manteau زوج مخايد مسند وبوف تاع الريش، والنقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. والسعر تاعها درناه ب 16 800 كاملة مكموله من كلش خاوتنا. ان شاء الله هذه la chambre اللي معروفة عندنا على كل حال تكون نالت الاعجاب خاوتنا. نتوما عليكم بال partage و les j'aime le maximum، وحنا وال tagage خاوتنا ما تنساوش، وحنا ان شاء الله نكونوا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. واش نقول لكم بعد الكلام كاين السلام.